معقولة أمي حامل فيني بسنتين كانت؟ لأن مستحيل مستحيل هالزبال كله ب9 أشهر بس. ما معقول شو هالكذبة. أبعرف ليش اخترعوا مستشفيات ونحن البنات لكل داء دواء. اسمعي وليه؟ جيت الخروف 1000 ورقة وجيتك خروف. يا محمد العربي. بتعرفوا شو أحلى شي بمنخاري؟ لا، شو أحلى شي بمنخارك؟ إنه ما بيحشر حاله بحياة حدا. ضبي لسانك يا حرمة، ها ضبي لسانك أحسن ما أقطع لك إياه. قومي وليه؟ قومي لشوف، قومي على البيت. مستحيل. عليم الله رح يطق بزر مخي رضية. قومي لشوف، قومي على البيت. بتعرف ليش الدبانة بالخليج بتطير بجانح واحد؟ مشان الجانح الثاني ماسكة فيه العباية. اه اه اه. وين شواربك ولا؟ ليكم معلم. هلا هدول شوارب؟ ابقى ربيهم يلا.